هاي ابني، هاي ابني اللي في بداية الصورة على اليسار، تأخر قليلا الآن، لابس قميص خاكي. ارجع عيد وقت. والآخر ابن أخوي، هاي ابن أخوي. هاي عندك إياها؟ You are happy about your son? فهموا. You're happy for the attitude of your son? For to see your son like this? عادي عادي. كله الثاني ابن أخوي اللي أشرت عليه الثاني. Other one is his son. His brother's son. And it's okay, no problem. ما طلعت. العام ايه. هذول اصلا يطلع لك لقطه.